شكرا على الورد. ¿Qué tal رامي؟ Muy bien, gracias. شو اخبار دورة الاسباني؟ يعني ماشي الحال. بتعرفي انا كثير متضايق لاني ما محسن احضر دروس. بس متضايق مشان الدروس؟ طبعا، لانه الدروس اللي عم تروح علي ما بتتعوض. شوف رامي، كل شيء بالدنيا ممكن يتعوض الا شغله وحده بس. شو هي؟ طيب رامي، انا مضطرة هلا امشي لانه اليوم عندنا فحص اسباني ولازم اروح احضر منيح. فحص اسباني؟ وانا لازم اروح كمان؟ كيف بدك تروح بالعملية اللي عاملها؟ سوسو ناوليني القميص. لك على عيني. الو، مين؟ تولين من دورة الكمبيوتر. طيب مين تولين؟ اسأليها وين وصلوا وشو أخذوا وإمتى الفحص.